اهلا وسهلا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في فيديو جديد هنا على قناة اهتماماتكم. كيفكم يا جماعة وكيف اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف صحة وعافية. وطبعا رمضان بقرب علينا، وحسي تقريبا فضل له 10 ايام، فيا رب بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين وجميع أمة المسلمين. وطبعا في الحلقة دي جمعنا لكم أقوى 6 مسلسلات حترافقنا في الموسم ده. طبعا يا جماعة الترتيب ده، طبعا يعني ما بالترتيب ده بس شنو؟ نوضح لكم يعني، نتابع. إن شاء الله الفيديو يكون نال إعجابكم ويتحققت منه الفائدة المرجوة. ويعني كان شوية بالسريع، فأنا حاولت أجمع لكم جميع الحاجات اللي كنتوا منتظرينها يعني. وأما عن الترتيب ده يا جماعة، عاوز أنبهكم إنه شنو يعني، ما الأول أحسن وكده وكده، لا، دي بس شنو أنا عاوز أوضح لكم الرقمية وكده. ولحد ما أشوفكم في الفيديو الجاي بألف صحة وعافية، ويلا سلام.